المطر في الماريكان. شحال المطر، شوف شوف المطر نو كي تصب، شوف خير من تاع الماء تاع العين تاعنا. الماء تاع المطر برك نظيف خير من المطر تاعنا. شوف الله يبارك كي تعود تمشي، شوف ربي يبارك، صح المطر نظيفه. كي تصب ما تشوفش البريك تاوعنا، الدنيا الحاله. شوف الله يبارك تمشي، شوف الماء الله يبارك. شوف حنا يدنا الربع بقى تلقاها كلش قهوي، كي تصب المطر يولي كلش قهوي. شوف الله يبارك المطر في الماريكان مطر وهيله. Alors لا حاجه واحده اخرى، ربي ان شاء الله يرزقنا بالمطر في الجزائر. قالوا لي عندنا 4 شهور وقيل ولا 5 ما صبتش، وكي تصب تطل برك وتروح. ان شاء الله برك تصب المطر في البلاد تاعنا هذيك اللي راحت، والله لا مطر لا والو. يلا يا لطيف، والله ما كاين والو يجد. شوف l'assainissement، شوف المطر الله يبارك، شوف شوف الماء برك كيف نظيف. شوف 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 الماء نظيف صح. شوف الماء كيف نظيف. هذا ماء تشرب ولا اقسم بالله تشرب normal. ها الماء الله يبارك كيف نظيف تاع المطر تاعها. هنا احنا ما كانش ايه كلش مليحه، كلش كان حتى حاجه مش مليحه في الماريكان. ربي ان شاء الله يرزقنا برك نحى السحر والعين وتخوبيث اللي بيناتنا وناس حاطه روحها fort وما على باليش. رانا zéro، لازم تعرفوا باللي رانا zéro باش توليو واحد. يا سلام.